الجلال يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي بني تجيب سيدنا أهزي المهجزات بسلام بالآل والصحب مضحي الظلام وكن لي الدهر وكن معي وكن لسائفا فوق مرامي بكن وجل بجاي حياتي سافية لك به ما بجور دافية سبحان ربك رب العزة عما يشهدون وسلامها المسلم الحمد لله رب العالمين.